السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم رشين تكنيك انجينيور. الكور تاع اليوم ان شاء الله يكون حول تراساج بار كالكيل سيرفاس كومبوزي. سيرفاس كومبوزي باز ريكتونغولير، يعني عندنا واحد لاباز هنايا غتكون فيه 80 وين باز هنايا غتكون فيه 60، يعني وحده كبر من وحده. حيت سبقنا درنا سيرفاس كومبوزي في الامتحان ديال الوطني دو 2018 باك برو كونسيكسيون ميتاليك. درنا سيرفاس كومبوزي ولكن كانت كاري، يعني قد الطول قد العرض. دونك اليوم حنا نحاول وما كملناش في شغل في الحال ديالها، لان كانوا طالبين لنا جي 1 و جي 3 جي 2 و جي 3 الكالكيل ديالهم. دونك حنا غنديروها كامله الكالكيل ديال هادي، غنديرو الكالكيل ديال الجينيريس كامل ديال هاد السيرفاس كومبوزي. دونك ندوي على بركه الله، نحطو المسافات فوالا. عندي هنايا 80، دونك 80 نحاول التراسيس في الاول باش نحاول ما نضيعش وقت في التراساج. قارب شويه التراساج. دونك هنا عندي هنا غندير لها ا تيكالا 80، هنا غندير لها بي كبيره، بي تيكالا 60 بي وعندنا ان ديامتر هنايا اللي هو ديامتر هنايا 50. فوالا غنحاول نقسم الدائره هنايا حيت عندي العبار صغير، غادي نقسمها على 12. ممكن ندير على 16، ممكن ندير على 24، ممكن ندير 36 48 64 حتى 72 جينيراتريس على حساب البياسه اللي عندي، على حساب العبار اللي عندي. دونك انا عندي عبار صغير غناخد المينيموم هي 12. نقدر في الكالكيل غادي ندير غنخرج هادي بار كالكيل في 12 جينيراتريس، وغادي نعطيكم ثاني الكالكيل على 24 جينيراتريس كيفاش كنديرو، ولا على 36 جينيراتريس كيفاش كنديرو، لان نفس لا ميم ميثود نفس الطريقه كتبقى تبدل على كتفاريا غير لونغ اللي كتفاريا عندك، ولي نومبر دي ديفيزيون هما اللي كيتفاريو عندك. دونك حتى اون فوا تحط لا ميثود في الدماغ ديالك غتجيك ساهله توجي. فوالا انا عندي بيسه كبيره، دونك غندير 36. فوالا اش غندير ها لي ديفيزيون غندير، ها لي بروسيدير غنتبع. دونك هنايا باش هنا غنديرو يعني هنا 100 ايبيسور، ما نحيد لا ليبيسور لا والو. دونك هنايا نورمالمون ليبيسور كتحيد كتخدم بالانتيريور. دونك غنديرو هذا هو الانتيريور وهذا هو الانتيريور وهذا هو الديامتر مويه. دونك غندير هذا 100 ديامتر مويه وهذا ستاد الانتيريور ديال الانتيريور، يعني محيد ليبيسور ديال اني. دونك الانتيريور. دونك انا نقسم الدائره ديالي هذيك على 12 ديفيزيون. فوالا غنجي هنا بحال هكا معروف 12 ديفيزيون، كنخدم بلي كون ديال الدائره ب4. فوالا يعني كتجي ساهله. بغيتي نديرو ديال 8 هي ساهله، عادي 8 خصك تبقى تقسم كل وحده بوحدها، كل تقسم على دائره ان لونغ تقسميه على جوج. كدير المناصب ديال الزاويه كتاخذ داك العبار ما بين الزاويه والزاويه صافي كطبقي على الدائره كامل. دونك فين ديال 10 كدير بونطاغون وكتعاود ثاني دير ثاني منصف الزاويه ديال ديك بونطاغون وكتقسم ثاني على جوج صافي كتلقاها. دونك حنا كاين ميثود اخرى ديال الكالكيل، حنا كاع نبقاو نديرو لا ميثود غرافيك. هذيك الميثود غرافيك عيك باش كتفهمو، اما الكالكيل سهل صافي كتبقى دير الكالكيل ديالك. هنا كندير 1 2 3 4 5 6 7. دونك خدمه بالنص، انا عندي النص. دونك هنا راه بحال هي كتخدم على النص، راه بحال ضربتي هذا بحال صايبتي هذا بحال صايبتي كامل. دونك هي علاش دابا سيرفاس كومبوز كتصايب على جوج، لان في البلياج ميمكنش تضرب البيسه كل البلياج، لان عندك هاد القنت هذا هنا كيكون جينيراتريس بحال هكا كيكون البلي هنا ميمكنش حتى غادي تشد بياسه على صعيبه وتقول غنبليها ميمكنش. كدير نص. هنا غندير نعطي واحد لي بوين نعطيهم السميات. كتسنى هنا ان هنا غندير باغ غندير هنايا ان صغيره هنا ال كبيره. هنا غندير واحد السميت ثاني هنا باغ هنا عندنا ا. فوالا نديرو هنا ا ونديرو بي باش يساعدنا الكالكيل شويه. باش هاد ديجا نعطيهم السميات. باغ نديرو ا ان واحد ا واحد ا جوج
3 4. كنجي تاني هنا بي 4 بي 4. كنجي هنا تاني بي 5. كنجي هنا كندير بي 6 بي 7 ام 7. دونك لا ما نكمل الجهه ودوك فين نكملو ماشي مشكل نديروها ماشي مشكل نديروها باش تبان البيس. بالنسبه لي البيس ما كامل قلت ما كملتيش بيس ولا ما نكملو بيس ونخدمو بالنص كالكول ديال نص بيس. صغيره شويه كتقلب مثلا نص طريقه ثاني. اسهل كالكيل مودي سيرفاس كومبوز. باش نحكي تبان لي سيرفاس كومبوز صعيبه في الطراسه ديالها، صعيبه في الكالكيل ديالها. سهل حاجه لان كلهم هاد عندك لي سيرفاس كومبوز كون اوبليك سيلندر كوبر امبلون اوبليك سيلندر كود سيلندريك في دي زيليمون عندهم نفس لاميطو كيخدمو. دابا الكون اوبليك والسيرفاس كومبوزي عندهم لا هوتور دونك كتزاد كتكون عندهم كتكون عندهم اكس ايكغيك زد يعني 3 كوردون 3 بوان كتخدم بهم. يعني كتخدم 3 بوان في الكود كوبي بار امبلون اوبليك ولا كود سيلندريك كتخدم بشغل بكوردوني واحد ولا جوج كوردوني كتخدم بهم. دونك ندوي على بركتي درنا هنايا هنا درنا ال كبيره هذيك هاد المسافه هادي قسمناها هي هادي من هنا هاد ال هادي هي اللي من هنا تقريبا غندير بواحد اللون مغاير فوالا هادي ال وهاد ال هنا هي هادي فوالا. دابا هنا غنجي الكالكيل ديالي. دونك اول حاجه كنجي نومبر ديفيزيون نومبر ديفيزيون خدينا لا سوم ديال لي زونغل ديال الدائره معروفه. السوم ديال لي زونغل ديال الدائره 68 اش كتساوي 360 ديفيزي بار 12 لان خدمنا 12. بغينا 16 ندير ممكن ندير 12 وكنقدر ندير 16 هنايا في الكالكين ندير 16 هنا درت 12 هنا غندير 16 ندير 24 دونك نخدم على 12 ونعاود ندير 24 شحال فوالا ديفيزي بار 12 شحال كتعطيني 62 ديفيزي بار 12 تعطيني 30 فوالا 30. دونك هاد لونغل هادي 30 فين هاد لونغل هشام 30 بحال هكا كنت غادي من هنا فوالا هنا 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 دونك كاين هاد لونغل هنا كتكون زيرو هنا 30 دوغري هنا 60 دوغري هنا 90 دوغري هنا 120 دوغري هنا 150 دوغري هنا 180 دوغري. دونك انا خديت هنا 12 ديفيزيون 180 210 240 270 300 330 360. دونك هاد الدائره انا خدمت على نص دائره انا خدمت نص بياس فوالا هادي هي عندنا. دونك الديامتر عندي شحال عندي 50 هذا ديامتر موين ديامتر موين هو 50 ار موين هو 25 ال اش كتساوي ال هي عندي نص ديال يعني 40 اي ال بتي ال شحال كتساوي هادي 30 يعني اش كندير هادي اش كتساوي كبيره غنديرها يعني هادي
أ كبيرة ديفيزي بار دو هي أ، و أل صغيرة هي بي كبيرة ديفيزي بار دو. هادو حتى نشوف كالكي ديو كاع دوك المعطيات خصني نحطهم قدامي باش انا الجي ان اش كتقول لك الجي ان، هاد ان اش كتقول لك، الجي اش كتقول لك، الجي اش كتقول لك، الجي ان فوالا الجي ان اش كتساوي؟ كتساوي اكس او كاري بليس ايكغيك او كاري بليس زد او كاري. فوالا اكس اش كتساوي؟ فوالا اكس اش كتساوي؟ اكس اش كتساوي؟ اكس سيدي كتساوي هاد ال كلها موان ال كدير ال موان ار الرايو ار موين ار فوا كوس ديال الفا. اوكي يقريش كتساوي ان صغيره موان ار سينيس ديال الفا كتساوي اش عندنا؟ ال عندنا هي 40. فوالا 40 غندير 40 موان 30 الراي شحال 25 ماشي 30 بارت 25. دونك غندير هنا شنو غندير اكس تساوي 40 موان 25 فوا كوز ديال زيرو إكغيك تساوي 30 موان 25 فوا سينيس ديال زيرو. ندير التطبيق عادي هو درناه واش غتخرج لينا. والزد هي اش، الزد هي اش، هي ديك 80 اللي عندنا. دونك الزد ديما مكتغيرش كتبقى ستابل، كتبقى تفاري عندنا حنا اكس و ايكغيك. علاش؟ على حساب لونغول اللي عندنا، على حساب لي نومبر دي ديفيزيون. درنا 12 كيبقاو 0 30 60 90 120 150 150 180 كنتيما غادي. درت كسر من هاد لونغول عامو نجيو نكملو بعدا الكالكيل ونمشيو لي زونغول اخرين باش كنديرو نتوما ان شاء الله باذن الله. دونك حسب الحساب اللي عندي هنا دونك 40 موان الكوس ديال 20 موان باردون موان 25 فوا الكوس هي 0 تعطيني 15. فوالا 15. ممكن نتوما ديرو التطبيق عادي وتجربو معايا. وغندير تاني 30 فوا موان ياك موان وغندير 25 فوا سينيس ديال 0 عطاتني 30. عطاتني 30. فوالا حنا سمعين. دونك اش كندير هنا؟ كنجي مباشرة كندير جي ان تساوي راسين كاري ديال 15 او كاري بليس 30 او كاري بليس 80 او كاري. منحسبش حاجات. فوالا عندنا راسين كاري ديال 15 كاري بليس 30 كاري بليس 80 كاري مش راسين كاري عطاتني 86 فاصلة
74. نعاود نذكر. فوالا هذه هي الجي. هاي الجي، هذه هي الجي. الجي 2 الجي 3 الجي 4. ولكن هذه هادو على جيناتيس. اما في شو يقول لي ماشي فري غروندور. هادو كنشدوهم وكنديرو لهم الكالكيل ديالهم. وكاين هاد ان 1 نديرو فيه الكالكيل ديالها. ان اش كتساوي ان اش كتساوي ان 1 معروفه كتساوي سيدي. ان 1 كتساوي ان موان لو غايون ان موان ان، يعني 40 موان 25 كتساوي 15. كي خرجنا هنا، ولكن هذه كنحسبو بها. هذا ان، هذه جي 1. جي 2 اش كتجي كدير ثاني؟ جي 2 اش كتجي دير؟ جي 2 اكس اش كتساوي ديرها؟ كتساوي ال موان ار فوا كوز ديال الفا اللي عرفناها ميطود اكري تاهي ال صغيرة موان ار في سينيس ديال الفا. دوز التطبيق عادي ديال عندنا 40 موان 25 فوا كوس ديال 60 ديال 30 ماشي 60 30 اتونسيون 30. وهنا كدير 30 موان 25 فوا سينيس ديال 30. وزيد بلا ما نهضرو على الزيد انا كتبقى. دونك كنجيني كندير التطبيق العادي وكندير الزيد شحال كتساوي. شحال تعطيني كندير الكالكيل ديالي. فوالا 40 موان 25 فوا كوس ديال 30 18. ونجي اكريد غندير 30 موان 25 فوا سينيس ديال 30. تعطيني 17 فيرغول 5. دونك كنجي هنا كندير 18 كاري بليس 17 فيرغول 5 كاري بليس 80 كاري وكنحسب. دونك ندير 18 كاري بليس 17 فيرغول 5 كاري بليس 80 كاري خرجت لي 83 فاصلة 84. هادي جي 2. هادي. دونك غادي نمشي للجي 3 ثاني نفس الطريقة. مابقاش ندير التطبيق عادي. اش كندير؟ كنجي كنبقى نطبق غير بعد هنا غندير 60. خلي نفس هاد لا ميثود كتبقى تفاريا غنقول عندك جي 3 اكس كتساوي 40 موان 25 فوا كوز ديال 60. وعندك اكريد كتساوي 30 موان 25 فوا سينيس ديال 60 تاعي. الزيت معروفة شحال.
ندير حسابي، ندير 40 موان حلقوس، ندير 25 فوا كوس ديال 60 27. هنا عطاتني 27.5. شوفو فرق إكريت عندنا 30 موان 25 فوا 6 60. عطاتني 8، عطاتني 8.34. 8 وصافي 8 نيشان. وغنجي غندير هنا جي 3 تساوي راسين كاري ديال 27.5 كاري بليس 8 أو كاري بليس 80 أو كاري. حسب هادشي كدير راسين كاري هنا، كدير 27.5 كاري بليس 8 كاري بليس 80 كاري، كلشي راسين كاري. دونك عطاتني 80 كل 85 لأنها فاصلة 97 طيب. كتساوي جيكات. جيكات كتجي تاني اش كدير جيكات. هاي جي كات كتساوي إكس كيساوي 40 ناقص ار هي 25 دائما لأنه لو ميم غايو فوا كوس ديال 90. فوالا وغنجي هنا إكريت غندير 30 لأن عندي هاد البلاصة هادي كتخدم بها الجهة وبها الجهة. دونك ملي كتخدم بهاد الجهة كتخدم بهاد الجهة. بغيت هاد 30 موان 25 فوا سينيس ديال 90. فوالا صافي كتجي تاني كدير الجي كاس كتساوي راسين كاري ديال خارج يخرجو هنا. دونك كنجي كندير التطبيقة هادي 40 موان 25 فوا كوس ديال 90 تقريبا خرجت لي 40 لأن هادي زيرو معروف السينيس زيرو كوس ديال 90 هو زيرو. خرجت لي 40 هي نيت. فوالا ها هي كل خرجت 40 كله. فوالا هادي خرجت لي 40 كله. دونك غنجيو تاني غندير السينيس، ندير 30 موان 25 فوا سينيس ديال 90. سينيس ديال 90 هو واحد معروف يعني عطيني 50. دونك غنجي هنا غندير 40 كاري بليس 5 كاري بليس 80 كاري. شوف اش عطاتني. فوالا كدير راسين كاري. فوالا كدير 40 كاري بليس 5 كاري بليس 80 كاري عطاتني 90. فوالا عطاتني هنا خرجت لي 90. دونك انا نصايب على الربع. شي الربع سي فيزو لانه غيخرج لي نفس هادي اللي كتساوي هادي جي 4 هي جي 5. جي 4 ا 4 هي بي 4 و ا 3 هي بي 5 و ا 2 هي بي 6 و ا 1 هي بي 7 و ان 1 هي ام 7. دونك بلا ما نبقى نتماري بالكالكيل. دونك حنا غنجيو حاجه وحده غنديرو كيفاش ديمونطرينا هاد لا ميثود اللي عندنا. لا ميثود كتقول لك لا ميثود كتقول لك جي اون جينيرال اون جينيرال كتساوي اكس او كاري بليس إكريت او كاري بليس زد او كاري. الزد معروفه، زد هو اش، زد كيساوي اش ولا هو تشوف اكس و إكريت. دابا كيفاش حنا جبدناهم؟ فوالا كيفاش حنا جبدناهم. هاد ان معروفه لان اش كدير كتشد هاد ا بي كامله كتحيد منها لو ديامتر كديفيزيها بار 2. هادي ان 1 ولا ام 7
هي لا لين دو لاسيدير، لا لين دو لاسيدير. من هنا غادي هنا فين كاين السدور عندنا حنايا لاسيدير هنا، لأن غتقسم بياسة تقسم هاد النص بوحدو وهاد النص كيتخدم بوحدو. دونك إكس عندنا حنا الجي هي هادي، الجي اللي شديناها حنا في الجرافيك اش كنديرو لها؟ هاد الجي كنجيو كنحطوها بحال هكا، فوالا لا هوتور هو هذا، كنقولو هادي هي لا جينيراتريس عندنا. دونك عندك لا هوتور وعندك هاد الجي حنا خصنا نديرو الكالكول ديال الجي هادي، خصنا نديرو الكالكول كيفاش كنلقاو هاد الجي هادي، كيفاش كنلقاها؟ كنخدم بهاد البلاصة، خصني نلقى هذا وخصني نلقى هذا. دونك هذا عندي ال عندي، و ان اش كيساوي كنقلب على ان ان هو كيخدم على بالكوردوني بولير، فوالا باش كيخدم بالكوردوني بولير. اكس كنقول لك، اكس كتقول لك اسيدي لوغال ال موان غايون فوا كوز ديال الفا، فوالا. حيت هنا عندي واحد لونغول هنا، ها وهنا ان صغيره موان ار سينيس ديال الفا. هادي راه ميثوديات كتخدم بها هاد الجيناتيس، هادي وهادي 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 كتخدم بها هادي وهادي. كتشد هاد المسافه نقص من الديامتر كتقسم على جوج كتعطيك هادي ان ان ام 7. ان ان هي ام 7، ان ان هي ام 7. و ان ان هاد ان ان البعد الحقيقي ديالها شنو هو كدير ان او كاري زائد لا هوتور او كاري باش كيعطيك البياسه. ان او كاري زائد لا هوتور او كاري، فوالا. هاد ان ان كدير ان ان اش كتعطيك البعد الحقيقي هنايا. ان ان كدير ولا حنايا بحال كدير لها هاد المسافه هادي ان ان او كاري بليس زد او كاري، فوالا. اكس ال موان ار، ال شنو هي هادي موان ار في الكوس ديال الفا. ها الفا هي عندي زيرو هنا. ملي غنجي ملي نبغي هاد الجي دو هادي كنقلب على هاد الجينيراتريس هادي وكنقلب على هادي. دوك هاني هادي كيفاش كنلقاها؟ هادي هي هادي هنا ديما عندي هادي هنا، هادي هي هادي هنا، هي هاد المسافه هنا. دونك هادي باش كنلقاها؟ هاد المسافه هادي معروفه، هادي كدير ار هاد الرايون هذا هو عندك في الكوز ديال هاد لونغول هادي، وها كتلقى هادي. ولا بغينا هادي كدير نفسها ار في السينيس ديال هاد لونغ كتعطيك هادي. ودونك انا بغيت هادي البوان، اش كندير؟ كندير هاد ال هذا باش نكالكيلي انا هادي. اش كندير؟ خصني نلقى هذا ونلقى هذا وهذا. ملي غنكالكيلي لقيت هاد المسافه هادي سينيس ار سينيس ديال الفا، دونك عندي كندير ال ناقص هاد المسافه هادي هي ار سينيس ديال الفا كتعطيني هاد المسافه هادي هنا، هي كتخرج لي كنحطها هنايا. دونك هادي او كاري مع هادي او كاري هي هادي او كاري، صافي. باش نوضح لكم مزيان غنشد الرصاص اخرى ثاني هادي، فوالا. غنديرها بحال هكا ونديرها بحال هكا، فوالا. انا خاصني هادي وخاصني ولكن خاصني نقلب على هادي ونقلب على هادي. ودونك كنبغي نلقى هادي، انا عندي ال. دونك خاصني نشوف هاد المسافه شحال عندي هنايا. هادي اش كتساوي؟ هاد لونغول هادي 60 ياك ار في 60 ديال في الكو في السينيس ديال هاد ار سينيس 60. عرفتش كتشد ال اش كدير ال ناقص ار في السينيس ديال 60 هي هادي. كدير اكريد، هي هادي اكريد مثلا هادي كتسمى اكريد هادي، وهادي كتسمى اكس. هادي اكس وهادي اكريد، وعا باش الزوطه معروفه. دونك هادي هنا اكس وهادي اكريد،
تبقى داكشي ما باش مزيان. الا تبعتي الطريقه عاودتيها غتلقى هي هادي. ديما اكس هي ال موان ار فوق كوز ديال الفا، و ايكغيك هي ال موان ار سين الفا. كتلقى بها هاد الجينيراتريس هنا، وهادي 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 راه معروفه شحال. هاد ان ان هي المسافه هادي ا بي ناقص ديامتر ديفيزي بار 2 كتعطيك ان ان. ولكن اش كدير ان ان او كاري زائد زد او كاري. يعني اش كتساوي؟ يعني نديرو حنايا جي بريم كاع، حيت هاد البلاصه نقولها هادي هي جي بريم هنايا. فوالا كدير اسيدي خرجت لي 15 او كاري بليس 15 او كاري بليس 80 او كاري. نشوف شحال عطات. دير راسين كاري 15 كاري بليس 80 كاري راسين كاري. فوالا خرجت لي 81. جينا هادي بوحد دير هادي، لان كتشد هادي مع لا هوتور فوق بحال هكا باش كيعطيك الجيناتيز ديالها. دونك هادي فيما يخص هادي هي لا فورم نخدمو بها. ديما جي كتساوي اكس ايكغيك زد، وهاد جي بريم هي هاد ان هي هاد المسافه لينا اللي كنشدو حنا كنقولو ليها ا بي. ان اش كتساوي؟ ان ان كتساوي ا بي موان ديامتر ديفيزي بار 2 باش نعقلو عليها. فوالا دونك حنا هادي زدنا على 12. بغينا حنا واحد عندنا واحد بار اكزومبل. نعطيكم اكزومبل ديامتر. اكزومبل عندي ديامتر سيدي ديامتر 1000 وعندي لاباز غادي نديروها بحال هكا. عندي لاباز فوالا عندي هنايا ا كبيره كتساوي 1500 وهنايا كتساوي 1200 والديامتر هو 1000 ولا هوتور كيساوي تا هو 100 ولا ويستو. نديرو ولا ويستو بحال فوالا. نديرو لي بيسور لا والو بي. هادي بي كبيره. هادي اش كتساوي؟ ا صغيره كتساوي 750. هنا بي صغيره كتساوي 600 ونص. دونك اش كنجيب؟ عندي 800 1000 غندير ديفيزيون. شحال غندير يعني باش نعرف انا ديفيزيون واش مزيان ولا لا؟ خصني منفوتش اما نديباسيش 70 ما بين جينيراتور وجينيراتريس. دونك اش كندير 1000 فوالا فوا 3,1416 ايكال وغنديفيزي على باغ اكزومبل ديفيزي على 36. هاي خاصني 7 كبيره بزاف. دوك غنقصها شويه. عندي 140 جينيراتريس حيت جاتني 87 بزاف. يعني ملي جات 87 ما عطينيش لا بريسيزيون. ديك لا كورب ما عطينيش لا بريسيزيون. دوك اش غندير؟ غندير اسيدي 1000 فوا 3,1416 ايكال فوالا وغنديفيزيها على 48 جينيراتريس. فوالا نديرها بحال هكا. خرجتي 65. دوك هادي بون سي بون. دونك غندير نومبر جي هو 48. فوالا دونك اش غندير انا؟ غندير لا سوم ديال لي زونغل 300. عرفت اش كتساوي؟ 360 divisé par 48. Voilà. 360 divisé par 48. J'attends. Ça tenait 7,7. 7,5. Donc أنا لي جانتيس عندي شنو هما؟ عندي 48 جانتيس اللي غتكون 48. يعني كل نص في 24. يعني كل نص في 24. دونك اش كنجي كندير؟ جي ان زيرو غنخدم بزيرو 7,5 14 وكتم غادي غنخدمو بالنص 93 غنخدمو 93 دوبل 7,5 بليس 7,5 ايكال
15 بت كل شيء فيه 15 هنا. اسمحوا لي البازو 7.7 زائد 7.5 إيكال خرجت 22 ونص. فوالا باش منطولش عليكم بزاف، زائد 7 تعطيني 30 هنا. فوالا تعطيني 37 ونص. فوالا ميمكنش واحد ملي غديرو طابقو تخرجو ان شاء الله. هاد التمرين بحال التمرين بحال الاكزرسيس غنديرو بليس 7.5 45 بليس 7.5 52.5 بليس 7.5 60 plus 7,5 égale 67,5 plus 7,5 بوك 75. دونك نجي نكتب 75 تاني. نجي تاني 7,5 82,5 90. أخدمها بكتر أبرح أبحث خدمها بالجيل منها هشا. فوالا باش حنا حدد دابا هادي غنخدم بها كلها في الطراس هاج، ولكن انا غندير الكالكول عادي. هذا الربع هذا الربع هذا بحال هذا سيميتريك، يعني لا قلبتو بحال لو كنخدمها بالربع هنا حد 90 دوغري باش منعقوش شي كالكول بزاف. كنت خدام على راسي كنطاسي النص وكنطبقو على النص الاخر، وهاد النص كنطبقو على النص اللي هنايا. دونك هنا كدير زيرو. فوالا ما عرفتش كتقول لك ما شرحناها نعاودو نشرحوها ثاني هنا. فوالا كتجي اش كدير ديما هاد هادي شي هاي هنا عندك درنا هنا بي صافي ماشي مشكل ندير اش كدير اكس كتساوي موان ار سين كوس اكس ديما كوس و ايكال ديما سينس كوس ديال زيرو. فوالا بغيت اكس الثانية كندير 7.5، بغيت اكس الثالثة كندير 15، بغيت اكس الرابعة كندير 22.5، بغيت ندير اكس 22.5 30 37.5 كتمر ايكري حتى هي كذلك كدير بحال ايكري كدير بي ناقص ار سينيس ديال زيرو وكتم غادي. الزيد ما كتفارياش ديما، الزيد هي اش كتساوي اش. فوالا وبالنسبة لهاد المسافة اللي هنايا الأولى هاد البوان الأولى راه قلناها باغيكزومبل نعطيو هادي ان وهادي ان راه معروفة ديما. هاد ان ناقص لو ديامتر ديفيزي بار دو كتعطيني هادي كتشدو حتى كنديرها او كاري بليس اش او كاري كيعطينا الفري كروندور ديالها. كنتمنى عجبكم في هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.